سنة 1979 تم إطلاق فورد فيستا لأول مرة من أمريكا للأسواق العالمية، وتم تصميمها من مهندسين فورد موتورز مع استهداف كبير للفئة الاقتصادية، وبالفعل أثبتت نفسها بشكل كبير. فورد فيستا اتصنعت في امريكا وبلاد تانية زي الصين والمانيا واسبانيا والبرازيل، والبلاد دي ما كانتش الوحيده اللي بتصنع الفيستا، لكن كان في بلاد تانية عشان تقدر تلبي الطلب اللي عليها. وزي ما قلت لك ان اول اصدار ليها كان سنه 1979 واستمر لحد وقتنا ده في 2023، واستمرار انتاجها دليل قوي على نجاح الموديل على مدار سنين انتاجه سواء الجيل الاول او الثاني من اصداره. وانا في الفيديو ده هكلمك بتفاصيل كامله عن الجيل الاول واللي تم اصداره من سنه 96 لسنه 2000، واللي نزل بكذا نوع موتور على مدار انتاجه في الجيل ده. واول موتور كان 1000 سي سي، وده كان موتور صغير مخصص عشان يوفر اداء اقتصادي في استهلاك البنزين. تاني موتور كان 1300 سي سي، وده كان بيعمل اتزان ما بين الاداء الاقوى من النسخه اللي قبله مع الاقتصاديه في استهلاك البنزين. تالت موتور واللي كان 1400 سي سي، وده كان مطور عشان يقدم اداء اعلى. اما اخر موتور 1600 سي سي، وده كان اعلى حاجه وبيوفر اداء قوي مع استجابه سريعه مع دواسه البنزين. والمواتير دي كانت بتتوفر على حسب الدوله المستورده والسوق المحلي. اما بالنسبه للتجهيزات واللي كانت بتختلف من فئه للتانيه زي تكييف وازاز كهرباء وسنتر لوك وساوند سيستم، واعلى الفئات منها كانت بتنزل باي بي اس وايرباجات، والتجهيزات دي كانت على حسب الموديل. وللعلم التجهيزات الاعلى كانت بتنزل تقريبا لاوروبا وامريكا، وموجود منها تقريبا في مصر. اما بالنسبه للتفاصيل فالعربيه جت بارتفاع متر 38 لمتر 40، وطول من 3 متر 90 ل 3 متر 95، وعرض من متر 63 لمتر 65، وزن من 900 ل 1100 كيلو، وتسارع من 0 ل 100 في 10 او 15 ثانيه تقريبا، بمعدل استهلاك من 5 ل 8 لتر لكل 100 كيلو، بتانك بنزين بسعه من 45 ل 50 لتر، مع شنطه خلفيه بسعه من 250 ل 300 لتر تقريبا. والارقام دي تقريبيه وعلى حسب الموديل. بعد انتشار فورد فيستا واثبات نفسها في السوق الامريكي، ابتدت تنتشر بشكل واسع في اوروبا واسيا واسواق كتير، وده بسبب مميزات جت مع العربيه. اولها الاعتماديه، فالعربيه اعتماديه بشكل كبير واعطالها قليله، وده في حاله انك متابع صيانتها ومهتم بيها بشكل دوري. تاني ميزة تجربة القيادة، وده بيرجع لسهولة التحكم فيها بسبب حجمها المدمج مع الاتزان، واللي هتلاقيه فيها خصوصا على الطرق السريعة، وده في حالة ان عفشتها كويسة مع الاستجابة السريعة اللي موجودة ما بين دواسة البنزين والموتور، واللي بيخلي السحب ممتاز. تالت ميزة التصميم، تصميمها عصري وجذاب خاصة للشباب. رابع ميزة الاقتصادية، ودي واحدة من أهم مزايا الفيستا، وده لأنها موفرة في استهلاك البنزين بمعدل استهلاك من 5 ل 8 لتر لكل 100 كيلو. أما آخر ميزة سعرها يعتبر قليل ومناسب جدا لإمكانياتها، وأقل من عربيات تانية كتير من نفس الفئة بإمكانيات أقل. برغم انتشار فورد فيستا بشكل واسع الا انها ما انتشرتش في مصر بالشكل الكافي، وده بيرجع لان ما كانش ليها وكيل يوفر قطع غيارها بشكل كافي ويحقق الطلب اللي عليها في السوق المصري، وده ادى لافتقادها الشعبيه مع عيوب تانية زي مثلا الاداء، وده برغم اختلاف المواتير واعتماديتها الا انهم ما كانوش بيدوا العزم المطلوب خاصه مع الطرق اللي فيها ومطلعها. تالت عيب الصيانة، صيانتها مش سهلة على أغلب الصناعية، وبتحتاج لحد مختص في أغلب الأحوال، إلا بقى لو معاك صنايعي ممتاز فدي حاجة تانية. رابع عيب رداءة الخامات الداخلية والتقفيل في بعض الموديلات، وده بيكون على حسب البلد المصنعة، لكن أميز وأحسن تقفيل هو التقفيل الأمريكي. خامس عيب مساحتها الداخليه ومساحات التخزين، فالعربيه بتستوعب 4 افراد، وده لان الكنبه الخلفيه ضيقه ومش هتدي راحه بشكل كبير خاصه بقى لو معاك حد طويل. اما بالنسبه لمساحات التخزين فبتيجي للاسف بمساحه صغيره للشنطه الخلفيه، وده بيحجم استخدامك ليها.
طيب بعد عيوبها دي انصحك تشتري فورد فيستا ولا لا؟ والله انت اكتر واحد عارف هتناسبك ولا لا. يعني لو انت عايز عربيه استعمال شخصي لشغلك او جامعتك وتقدر تستغنى عن مساحات التخزين، فانا بنصحك بيها، خاصه ان سعرها كويس جدا واقل من عربيات تانية كتير واعلى في الامكانيات. اما لو عايز عربيه عائليه فاستبعدها تماما، لكن انا عن نفسي مقتنع بيها جدا وشايفها قيمه مقابل سعر. ده كان فيديو فورد فيستا، ما تنساش اللايك والسبسكرايب. سلام يا وحش.